اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم راح نلعب Roblox. طبعا خلينا نكتب شو اسمه، wait كيف بيعمل، شو هاد؟ او خلينا نضيف، يلا. Wait، انا عم بضيف، انا عم اضيف ولا عم اقبل؟ لا okay يلا. ايش في؟ شو ماله؟ اوه بس 200، بس 200. عن جد بتحكي؟ Not now، خلاص ما بقدر. Okay يعني عادي، مش معلش معلش. هات نحط كوكو. تين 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 تين. Okay مش فاهمة ليش هيك. Okay هلا بتعرفوا بحب اعمل skip بشكل هذا، لا هذا لا هذا، بسم الله. Okay بحب اعمل skip، فانا راح اعمل skip ولي 3 فرص يعني اكيد. بس انه اشي يعني يكون حلو. Oh my God، ما في اشي حلو حرفيا، كل اشي صعب. لا okay horror، horror games. ايوه ايوه ايوه. هنجرب هاد، مع اني جربت بس هنجرب. Okay okay يا سلام، بدي واحد طبعا، يعني انا لحالي. Welcome welcome، اهلا وسهلا اهلا وسهلا. او معي 41 درهم، شايفين انا rich، انا غنية، معي 41 درهم، معي 41 درهم. ايش هذا الشات صار غير؟ ليش صار اسود؟ مش كان اول شي ابيض؟ Wow انا لحالي. شكرا. Confirm. شو هون؟ يلا بسم الله. The hotel. Okay صح ما بعرف ايش انا بعمل، بس يعني معلش. طيب اول اشي بدي ارجع بس ما بقدر. تاني اشي في اشي هون، في اشياء بتكون في هون، في اشي زي دليل. اشي زي الدليل. لا ما في اشي. بقدر افتح هاد. Okay هاد، okay هاد، okay صح. يعني ما بحب اضيع وقتي، بس وين المفتاح؟ اهو. Okay ما حضيع وقتي، ما حضيع وقتي، فهذا خلص. يلا okay بس عم يصير في صوت، لازم اول اشي نعمله انه نهرب. Okay صراحة مسكرة الضوء. Okay لا لما يصير زي في فلاش هيك، بسمع انه زي يصير فلاش بالضوء لازم اتخبى. الصراحة ما بحب هالشي. عم يصير فلاش؟ لا انتبه على الضوء بس. بسم الله الرحمن الرحيم. Oh my God، بتعرفوا اذا صار فلاش هسا ماله عم بيوترني. بتعرفوا اذا صار في flash، okay please، انه ماله ليش انه زي معطيني حلوة. يا يما خليك في مكانك، وخليك في مكانك، خليك خليك. شو ماله، شو ماله علي؟ Please انا ما عملت اشي والله، انا ضليت نايمة هيك. شو هالقرف؟ Wow انا عشت، انا عايشة. صح لعبة مش حلوة، لعبة بتخوف وللصراحة يعني. ما شوفي ليه هيك عملتوا فيي؟ ها؟ في شي تحت؟ Okay خلاص خلاص. مش مشكلة. والله الناس اللي بيلعبوها يعني بتعرف كحلو. Oh my god, oh my god. مفتاح. لا خليك. Please please، لا لا تسوي هيك معي. أنا صراحة بحبش. لا تعمل، لا تعمل، لا تعمل، اوعك تعمل، اوعك، اوعك. Oh my god, oh my god. اي اوعك تعمل، اوعك تعمل، اوعك، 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 ثم اوعك. Okay، في خزانة هون؟ لا، فيش، فيش. ما بحب يعني يكون الباب ما عنده بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لسه موجود. بسم الله الرحمن الرحيم. شو هاد؟ شو هاد؟ شو هاد؟ شو هاد؟ شو اعمل؟ ايش هاد؟ ايش ايش؟ شوف كيف، شوفوا، شوفوني كيف وانا ميتة. بالله عليكم، بالله عليكم، وروني، وروني كيف انا ميتة. بالله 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 والله، وروني، وروني، وروني مرة ثانية، بدي اشوف كيف انا ميتة. Please وروني. شوفوا، شوفوا، شوفوا وين، شوفوا الجمال، شوفوا، شوفوا الجمال. حتى ال light، الشمعة، الشمعة شايفين؟ شكل الشمعة لازم كان استخدمها. شايفين؟ شايفين؟ طب بقدر اعمل هيك؟ شرير. ما شو اعمل انا؟ انا يعني ايش بدي اعمل مع العين؟ العين، العين. انا دخلت، okay، لما طلعت برا ليش؟ يعني ايش؟ كان لازم اخذ الشمعة واوريها بوجهها يعني مثلا، او اقتلها فيها. خلاص حخسر فلوسي ال61، معلش. حاول يعني استفيد بالشغلة فيهم، افهم ايش فيه. Okay. Okay خلاص ماما شكرا. طيب يلا ماشي ماشي خلاص نستعجل نستعجل، نحن هنستعجل. تعرفوا شو هنستعجل؟ استعجال. تعرفوا شو هنستعجل؟ Okay تستعجل يعني هيك خلاص مش طايقة نفسي. Okay بس ال lamp فتحت على الرقم 17 كأنه. وفلوس بسم الله كأنه لا يعني مش مشكلة، بس يعني بسرعة، ما أنا ماشي بطيء، ما عندي 100 درهم. أنا بتمزح معي. انت عن جد بتمزح معي. انا بدي ادور هلا على مفتاح. وين؟ Please please كن هون. وين؟ فتح باب. اوه nice. انا مالي، انا ما بدي فلوس. ما تحكوا لي هذا بقدر افتحه؟ لا صح ما بقدر افتحه. اخاف خايفة بس انه يفتح. في شي هون؟ مش كان باب غير؟ في ضوء. Wow. يعني الشيطان هون؟ في ضوء، في ضوء، يعني ايش اسوي؟ ايش اسوي لكم؟ ممكن زي الشيطان بده يعطيني hint. شكرا. مش حلو، مش حلو. والدقيقة. هذا بقدر اخده؟ هذا ايش؟ في شي هون؟ تمام. okay ماشي، شكرا شكرا. مش صار، ليش صار غير؟ ها تحكوا، لا تحكوا لي please اي اشي. ليش لازم ادور على المفتاح؟ بكره المفتاح. يما لا، بسم الله الرحمن الرحيم، ما بدي. بكره اشي اسمه دور على المفتاح. ليش صار اصعب؟ انا شو سويت لكم عشان هيك يعني تعاملوني؟ اما بدي اشي غلط، الله يسامحكم. هذا بده يحكي. okay ما في خزانة، هاد شي منيح. في خزانة بكل بيت. طب خلي الضوء يجي والله عليكم. ما بدي اتخبى هون، ما بدي، ما بدي، ما بدي، please. ما بدي فلوس انا، والله ما بدي فلوس. ما بدي كمان رسالة حب، انا بس بدي المفتاح. ليه صار اصعب؟ انا ما عملت اشي غلط. اخ كتير رسائل حب هاي. من شو؟ ايش في هون؟ في شي هون، في شي هون، كان اشي بلمع. مش كان شي هون بلمع. طب هون في هون، هون في هون ضوء. ايش يعني؟ ممكن يكون هون، احتمال يكون هون. في ضوء، أنا ما بحب الضوء هاد. شكرا شكرا، خذلتني يا ضوء. طيب خلاص، بس ونشوفكم في الفيديو الجاي. bye.